كنت عارف ومتاكد ان اللي حصل قدام اتحاد الكوره من رئيس نادي الزمالك مجرد تمثيليه، وانه كان قاصد ان هو يعمل الفيلم ده كله، لان فكر في تفصيله صغيره جدا، تفصيله كده صغيره قوي. ايه اللي يخلي رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور يروح قبل قفل باب القيد بساعه واحده؟ ليه ما راحش قبلها بيوم؟ ليه ما راحش قبلها بيومين؟ ايه اللي خلاه يروح قبل قفل باب القيد بساعه واحده؟ الا ان هو فعلا عايز المشكله دي تحصل، وعايز الفيلم الهندي ده كله يحصل. والفكره ان هو الراجل يعني ما استناش كتير عشان يكشف ان اللي حصل قدام اتحاد الكوره مجرد تمثيليه. وهقول لك ليه. تعال نسمع كده البيان مع بعض ونفسر البيان مع بعض. رئيس نادي الزمالك بقى بيقول ايه؟ ما حدث مع فريق الزمالك شيء متوقع، فكل الانديه دعمت فرقها وقامت بقيدهم، فيما عدا نادي الزمالك دعم، ولكن اتحاد الكوره المتآمر رفض قيد اللاعبين. فهمت؟ يبقى هو كان قاصد ان اللعيبه ما تتأيدش عشان لما تحصل مشكله وتحصل ازمه وتحصل خساره يرمي باللوم على اتحاد الكوره. طب اللعيبه دي ما اتأيدتش، انت عملت ايه في السيزون الاولاني؟ والصفقات اللي انت جبتها في السيزون الاولاني ما اتأيدت، كنت عملت بيها ايه؟ كانت صفقات ناجحه قوي يعني؟ كانت صفقات فاشله برضه. كمل بقى البيان. وبناء عليه تم دعوى مجلس الاداره لجلسه طارئه الرابعه عصرا الثلاثاء لعرض عدم استكمال مسابقه الدوري، ده تقريبا الانسحاب ال 120,000 التي في ظل هذا المناخ السيء والمؤامرات، معلش بس ثواني، عدم استكمال مسابقه الدوري في ظل هذا المناخ السيء والمؤامرات الحقيره التي يقودها اتحاد الكوره ضد نادي الزمالك بهدف حرمان النادي من الحصول على بطوله الدوري للمره الثالثه على التوالي ليرضي الفريق المنافس. طب انت مالك ومال الفريق المنافس؟ الفريق المنافس جاب صفقات مؤيدها في ميعاد، ما عملش زيك مستني لاخر ساعه عشان تعمل فيلم هندي. وانت عارف وانا عارف واي حد بيفهم وركز في تفصيله صغيره زي ما بقول، وركز ان انت رحت قفل باب القيد بساعه واحده عشان تعمل كل المشكله دي. لكن كمل عادي، بما انك بتسهر ل 5 و6 الصبح كنت تسهر، كمل سهرتك ل 5 و6 الصبح على القناه وروح بعد كده ايد اللاعبين. لكن زي ما بقول، مرتضى منصور كان قاصد اللي حصل، وكان قاصد ان هو يعمل الفيلم الهندي ده عشان خاطر جمهور نادي الزمالك لما يجي يلومه يرمي باللوم على اتحاد الكوره والحقوني ونادي الزمالك بيتحارب و الى غيره. ركز في تفصيله صغيره زي ما قلت لك، هي اللي تبين لك ان اللي حصل فعلا ده كله مجرد تمثيليه. نصيحه من الجمهور نادي الزمالك، ومش هقولها تاني والله، شوفوا فين هي المشكله وحاولوا ان انتوا تحلوها. لان مرتضى منصور او رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور دايما بيدخل النادي في مشاكل هو ملوش علاقه بيها، واللي بيدفع الاخر اللي بيدفع الثمن في النهايه هو انتوا جمهور نادي الزمالك ونادي الزمالك نفسه. نادي الزمالك يعني بتاريخه وعراقته ونجومه، ليه خلي واحد زي مثلا ما بيشجعش نادي الزمالك انه يحب نادي الزمالك؟ هو حازم امام وحماده امام وكابتن حسن شحاته، الناس دي هي اللي ممكن تخلينا نحب نادي الزمالك، مش مرتضى منصور. حاولوا ان انتوا تحافظوا على اللي باقي من تاريخ ناديكم، لان اللي بيحصل والله في نادي الزمالك حرام، وانتوا كجمهور اول المسؤولين عنه.